حتنبسطوا كتير لما تحضروا هذا الفيديو، ورح تنبسطوا أكتر إذا جربتوا تعملوا هاي الوصفة سينابون للكيتو دايت. وصفة طلبتوها كتير وأخيرا قدرت أعمل لكم إياها، وحتنبسطوا كمان لما تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات ليوصلكم إشعار كل ما نزل فيديو جديد. وشكرا، مرحبا وأهلا وسهلا فيكم. وخلونا نبدأ لأني ما بحب أضيع وقت. بصحن فاضي منحط كوب مي وملعقة خميرة صغيرة وربع ملعقة عسل صغيرة. وما حدا يكتب لي بالتعليقات العسل مش كيتو، لأنه الخميرة رح تاكل العسل. كونوا متأكدين إنه ما رح يكون في عسل بالوصفة لما تاكلوها. أعيد ولا فهمتوا؟ الخميرة رح تاكل العسل، ما رح يكون في عسل بالوصفة لما تاكلوها. بنحرك الخميرة منيح، بنحطها على جنب حتى تاكل العسل براحتها، يعني 10 دقايق. بنحط نص كوب سكر دايت، أي نوع سكر بتحبوه، ونص كوب زبدة دايبة، وبنحرك منيح. بعدين بنحتاج 3 بيضات، بس بنكسر كل وحدة لحاله وبنحرك. بنكسر بيضة وبنحرك، بنرجع بنكسر كمان بيضة وبنحرك، وآخر شي بنحط ملعقة فانيلا وبنحرك. خليني أنظف شوي قبل ما نكمل لأني بحب أشتغل على نظافة. بصحن فاضي بنحط كوب طحين جوز الهند، ويمكن تزبط بطحين اللوز، وملعقة صغيرة بيكنج باودر، وملعقة كبيرة قرفة، وملعقة كبيرة صمغ الزنثان، وبزبط تستخدموا كمان ألياف السيليوم. وبنرش رشة ملح وبنحرك منيح. وبعدين وإحنا مشغلين الخلاط بنحط المكونات الجافة على المكونات السائلة وبنحركها منيح. بعد شوي بتلاقوها جمدت شوي زي العجينة. إذا حسيتوا إنها رخوة ممكن تحطوا عليها شوية طحين جوز الهند. المهم بالآخر يكون شكلها مثل هيك. بنغطيها بورق نايلون ونتركها تتخمر لمدة ساعة. وبهذا الوقت بنحضر حشوة العجينة. بنجيب 60 جرام زبدة، وتقريبا ربع كوب سكر دايت، وملعقة قرفة كبيرة، ونحرك هالمكونات لتصير مثل هيك زي العجينة. وبهذا الوقت بتكون العجينة خمرت. بنحطها على ورق زبدة، فوقها ورقة زبدة تانية، وبنفردها بهذا المرق. حاولوا اعملوا شكلها مستطيل زي هيك، وإذا ما زبطت معكم قصوا الأطراف الزايدة وارجعوا ركبوها على العجينة الأصلية. بعدين بنجيب عجينة السكر والزبدة بنفردها على عجينة جوز الهند مثل هيك، وبنمسك طرف العجينة وبكل حنان بنلفها زي هيك شكل أسطواني. وبعد ما نخلص لف بسكينة حادة بنبدأ نقطع العجينة على شكل دوائر، وانتبهوا ما تكون تخينة كتير ولا تكون رفيعة كتير. نرتب هاي الدوائر على صينية الفرن، بنغطيها لمدة 15 دقيقة لترتاح. وبعدين بنحطهم بالفرن على درجة حرارة 220 لمدة 40 دقيقة، أو ليستووا ويصيروا هيك. بكون صار عنا ألذ وأزكى سينابون يناسب الكيتو وصحي ولذيذ. وحسب المكونات اللي استخدمناها هاي القيمة الغذائية لكل قطعة من هالقطع. إذا عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، وخبروني بالتعليقات إذا بدكم أعمل وصفات جديدة. وشكرا لكم والسلام.